ما تبداوش تقولوا اع او مع، جربي المذاق تاعها ورايحه تولي مدمنه عليهم كيما رجعت انا مدمنه عليهم. انا صراحة شفتهم في واحد la vidéo وعجبوني بزاف البنه تاعهم وليت نديرهم. هادو وشنو هما؟ زوائد الدجاج، اواخر الدجاج كما راكم تقولوا. المهم انا واش درت لهم؟ جبت كميه، جمعت كمية كما راكم تشوفوا على جال باش ندير لكم la vidéo. نقيتها مليح مليح، نحيت لها هاد الشحمه هذه الزائدة اللي منها، وبالموس دخلتهم مليح، والشعيرات هذوك اللي من الفوق، يعني نقيو الحبة كما لازم حتى تشوفيها صافية. واش ندير لهم هنا؟ ندير لهم شوية تاع الخل والماء دافي ونحكوهم مليح، ونزيدو هنا نجيبو كاسرونه نحطو شوية تاع الملح ونحطو هذوك الزوائد يغليو حوالي 5 دقائق، لا زيادة ولا نقصان، ما تخليهمش يطيبوا مليح، 5 دقائق pas plus. هنا نجيو نديرو التتبيله تاعهم، نديرو ملعقة تاع زيت زيتون، شوية تاع الملح، ونديرو هنايا البابريكا حلو، شوية كركم، شوية فلفل اسود، اللي عنده الموطارد يحط، وشوية تاع توابل الدجاج. انا ما عنديش موطارد، درت شوية تاع الخل. كما راكم تشوفوا نخلطوا التتبيله تاعنا مليح مليح ونروحوا الان نتبلوهم، يعني بنا فيهم خير من الدجاج بداتو. تبعي الوصفة حتى الاخر وراح تندهشي بالمذاق تاعهم، روعه روعه. كيما راكم تشوفون ندخلوهم جايين في la sauce تاعهم هذه. الان واش نديرو؟ نجيبو les brochettes تاعنا اللي نديرو فيه بالشوا. انا رايحة نشويهم على الطاجين عادي، بنتهم فائقة. اللي ما عندوش هادو les brochettes وما حبش يتعب روحو بالشوا عادي، حط شوية تاع الزيت في المقله، شوية ما تكثريش، وحمريهم في المقله، كيف كيف يجيو بنان بزاف. هنايا كما راكم تشوفوا انا درتهم في les brochettes والتتبيله هذيك البنينه. نروح الان نشويهم على الطاجين وهذيك الريحة روعه روعه. bien sûr على بالي كاين اللي يقول لي انا هادو ما ناكلهمش jamais، كيما كنت انا نقول في ال début، mais ملي جربتهم بنان، خصوصا انهم نضاف يعني بالخل والملح وغلاو، ما تخموش عليهم كامل، كي تشواو تعرفوا البنه تاعهم.